الجديد ديال تعليم السياقة في المغرب اللي جاي إن شاء الله نهار 15 مارس 2024 هي المنصة. المنصة فيها مجموعة ديال المعلومات الجديدة، عبارة عن محاور. هاد المحاور هما ستة د المحاور. خصك تقرا المحور الأول عاد الثاني، الثاني عاد الثالث، وهكذا حتى توصل للمحور رقم 6. يعني خصك تمشي بالترتيب، ما يمكنش تمشي للمحور رقم 2 حتى تدوز المحور رقم 1، دوز المحور رقم 1 حتى تفهمو وتنجح فيه، عاد تمر المحور رقم 2، وهكذا حتى لرقم 6. إن شاء الله غادي نشرح هذا الشيء بالتفصيل، لأن بغيت غير نعطيكم فكرة ديال المنصة. هذا الشيء راه خاصو الشرح بزاف، خاصو الوقت باش تفهموا هذا الشيء وتفهموا الطريقة وتفهموا كيفاش. إن شاء الله غادي يكون خير إن شاء الله الإخوان. يلا الله يعاونكم.